ما زلنا مستمرين مع حضراتكم في يوم جديد، والحقيقة ان في مبادرة جميلة اسمها مبادرة الجسد الواحد لدعم الشعب الفلسطيني. ضروري نتكلم عنها بالتفصيل، فكان لازم يشرفنا وينورنا على الهاتف الاستاذ دكتور عبد الكريم الشاعر، الاستاذ بكلية التربية جامعة العريش. دكتور عبد الكريم، اهلا بحضرتك. اهلا بسعادتك وبالساده المشاهدين. الحقيقة ان دعما لمبادرة الرئيس عبد الفتاح السيسي لدعم الشعب الفلسطيني والوقوف بجانبه في ازمته، نظم فريق اصحاب البصيرة للمكفوفين بمحافظة شمال سيناء مبادرة بعنوان اصحاب الجسد الواحد. اتكلمنا عن المبادرة وكيف تم الاعداد لها والهدف منها. احنا على دعم الرئيس الجمهورية السيد عبد الفتاح السيسي ودعم مبادراته المجتمعية والوطنية والقومية والعربية، حريصين ان احنا نعمل بعض المبادرات داخل محافظة شمال سيناء. وفريق اصحاب البصيرة من المجموعة من المكفوفين وضعاف البصر اللي بينتموا رسميا للدولة من خلال جمعية الإنسان للتنمية، ودي معتمدة من وزارة التضامن وبتوجيهات من معالي الوزير محمد عبد الفضيل شوشة وزير محافظة شمال سيناء والمسؤولين في التضامن. حريصين احنا ننفذ أنشطة ليها دور مجتمع وطني وإبراز الدور الكبير لمصر في على مدار تاريخها في دعم القضايا العربية والقضايا الإسلامية والقضايا الإنسانية، ومن ضمنها القضية الفلسطينية. فمن هنا فكرنا احنا كفريق أصحاب بصيرة في مبادرة أصحاب الجسد الواحد اللي كان لها عدة محاور مختلفة. المحور كان الأول والأهم بالنسبة لنا هو تقديم الدعم النفسي والاجتماعي لمرافقين المصابين، لأن المصابين هم في غرف العمليات وفي غرف الحجز، فطبعا ده مش متاح ان احنا نتعامل معهم الان، لكن بنتعامل مع المرافقين من الاسر، ودول طبعا هم جايين بعد معاناه بفقد ذويهم او اصابه ذويهم او فقدان المسكن بتاعهم، فبالتالي هم بيمروا بظروف نفسيه واجتماعيه. وكان لنا دور احنا في فريق اصحاب البصيره ان احنا استضفنا قيادات مجتمعيه وشعبيه وتنفيذيه من مديريه التضامن، وده كان مديريه التضامن ومديريه الاوقاف والمنطقه الازهريه، وبعض الشيوخ والقبائل المجتمعين في استقبال الضيوف وتقديم واجب الضيافه بالنسبه لهم. طيب، اهم الفعاليات يا دكتور والانشطه اللي تمت خلال المبادره وردود الفعل عليها. تمام، ده كان النشاط الاهم بالنسبه لنا، هو فكره تقديم الدعم النفسي والاجتماعي للمرافقين. كمان كان في نشاط اخر، وده فكره لمه الاحباب. لمه الاحباب طبعا احنا يعني في قيادات مجتمعيه موجوده وجمعيات اهليه متعدده مختلفه كانت حضرت اللقاء مع قيادات تنفيذيه كمان بوجود مركز خدمه المواطنين اللي موجود داخل مستشفى العريش العام. عملنا كده زي ما بيقولوا ايه، يعني اكله شعبيه مجتمعيه مع بعض، بحيث نكسر حاجز الرهبه او نكسر حاجز الغربه بالنسبه لاحبابنا المرافقين. كان في الانطباعات كبيره جدا، كمان في دور في الجانب التثقيفي، لان احنا معانا موجوده من الشباب المتطوعين. عملنا مسابقه ثقافيه حول الاقصى والفلسطين ومصر ودورها على مدار التاريخ في دعم القضيه الفلسطينيه. والانطباعات احنا خدناها بشكل كبير من الساده المرافقين، وده اللي كان بالنسبه لنا اهم. بعد ما خلصنا النقاش اتحنا فكره الحوار المفتوح، فكره اللقاء المجتمعي اللي بيستهدف فكره كسر الحواجز. الناس في نهايه اللقاء بدات تتكلم معانا باريحيه وتقول احنا فعلا ام الدنيا هي الام الحنونه بالنسبه لنا. الرئيس عبد الفتاح السيسي هو الوحيد من رؤساء الدول العربيه والعالميه اللي فتح ارض وفتح المستشفيات وفتح كل القنوات لدعم القضيه الفلسطينيه وتقديم الدعم والمعونات ليهم. واحنا بنشوف عشرات بل مئات بل الوف القوافل الغذائيه والمعيشيه والعلاجيه اللي بتنتقل من محافظه شمال سيناء الى غزه خلال عن طريق معبر رفح. ده كله كان شهاده شكر من كل الحاضرين المرافقين للسيد عبد الفتاح السيسي على دوره القومي والوطني الكبير اللي بتقدمه مصر للقضيه الفلسطينيه. طيب، دايما كان لشيوخ القبائل السيناويه دور ايجابي لحمايه الوطن على مدار التاريخ، وده كله مذكور ومعلن يعني، وكمان دور اهم في الدفاع عنه ودور في احتواء
الازمه الفلسطينيه كمان دلوقتي للاسر المنكوبه العالقه في سيناء. كلمنا عن الدور ده اكتر حضرتك. احنا يمكن من ضمن الاشخاص اللي احنا كنا مستضيفينهم وكنا ليهم اداء وطابع مجتمعي داخل محافظه شمال سيناء وليهم اثر قوي في الاعمال الانسانيه. كان في معانا الشيخ عبد الحميد الاخرسي، ده من قامات وقيادات المجتمع المدني في محافظه شمال سيناء. كان ليه كلمه جسدت الموضوع في كلمه الجسد الواحد. كم واحد، لان احنا يعني حضرتك تعرف طبيعه شمال سيناء هي المحافظه المحده لغزه، فبالتالي في نسب او في علاقات اجتماعيه او احيانا في عائلات ممتده من مصر في منطقه شمال سيناء الى فلسطين. ففكره الشعب الواحد والدم الواحد دي كانت اقوى رساله ووصلها الشيخ عبد الحميد الاخرسي. كمان كان معنا قياده من القيادات المجتمعيه، الاستاذ توفيق الحجاوي، وده قياده مجتمعيه موجوده في المحافظه وليه دور في مدينه العريش تحديدا. واحنا كنا عايزين يعني كنا بنحاول نوصل رساله فكره التنوع، يعني كان معانا شيوخ من البئر العبد، شيوخ من رفح، شيوخ من العريش، شيوخ من الشيخ زويد. دي التماسك المجتمعي ده كان من ضمن الرسائل المهمه. صحيح. انه كان اي مصاب لفلسطين ده هو مصاب لمصر، ودي طيب. كانت رساله من القيادات المجتمعيه عندي في المحافظه اللي وصلوا للمرافقين ان احنا دمنا هو دمكم وشعبنا هو شعبكم، واحنا واحد وكل واحد. احنا بنبقى حريصين على دعم الرئيس سيد عبد الفتاح السيسي في ان احنا نحافظ على القضيه الفلسطينيه ونحافظ على الارض الفلسطينيه. صحيح. احنا المستشفيات بتاعتنا مفتوحه لكل المصابين، الاماكن بيوتنا مفتوحه، لكن احنا كل هدفنا ان احنا ما نديش الفرصه للعصابات اللي هي اليهوديه اللي موجوده في فلسطين ان هي تنفذ مخططها وتهدم القضيه الفلسطينيه. بشكر حضرتك شكرا جزيلا دكتور عبد الكريم الشاعر الاستاذ بكليه التربيه جامعه العريش. شكرا جزيلا. اتكلمنا مع حضرتك عن مبادره الجسد الواحد لدعم الشعب الفلسطيني. شكرا لحضرتك يا فندم. شكرا لحضرتك. خلونا نطلع لفاصل ونرجع تاني نكمل مع حضراتكم يوم جديد. خليكم معانا.